السلام الله عليكم ومرحبا بكم في قناتي في اول فيديو طويل ولا راح نشارك فيه روتين يوم كامل. هيا معايا نشوفوا واش درت اليوم. Alors اول حاجة درتها البنات بعد ما كنت كملت صلاتي حليت الطاقة ودرت الفراش تاعي، ولكن ما نقدرش نحل الطاقة كامل، يعني حلها غير شوية و donc مازال ما بلاصيتش les rideaux. على بالكم والله يعني كي نتفكر كي نرفد راسي تما ونشوف les rideaux حكايتهم حكاية. جيت لهنا مباشرة طليت هكذايا شفت الحالة كيفاش راهي برا، الجو اليوم ما راهوش شباب كامل غير الغبار et tout. Même هنا طليت في le petit balcon هدايا تاع بيت القعد، شفت باللي الدنيا ما راهيش تعجب. Alors قلت نروح نبدا شغلي خير. Alors انا كنت الحاجة الاولى اللي درتها كامل كانت دار نقية، يعني فوت برك النشاف خليت شغلي الحشيه كامل. رحت اول حاجة درتها le détox تاعي. انا هذا ما عنده حتى علاقة بالريجيم، حاجة صحية ندير هكا الماء والقارص، des fois الخيار، كل خطره واش دار. لميت معني كامل كيما شتوني. واش راح ندير؟ راح درت شكشوكه، حاجة سهلة بسيطة وكامل يحبوها في الدار. Alors رحت نجري درت هذيك، نقيت هذاك البصل والطرشي وجدت كلش، وجيت درت كمية تاع الزيت معتبره وقطعت البصيله تاعي هكذايا. انا حبيت نقول لكم بلي هذا اول فيديو، ولكن انا كانت عندي قناة من قبل وكانوا فيها متابعين وكانوا فيها مشتركين، كانوا اخواتي وخياتي. شاركنا اجمل لحظات مع بعضنا، شاركتهم يومياتي، روتيناتي، فلوغات الولادة، شاركتهم بزاف، ولكن للاسف شديد كنت فقدت القناة تاعي. جيت لهنا في فيديوهات هادو ما شاء الله رايحة نعاودوا نحيوا الاسرة تاعنا ونعاودوا يعني نشارككم كامل الروتينات وكامل يومياتي. Alors بعد ما درت انا ندير كلش à la fois في تكتوكا، نقلص لها كامل النار وندير الطرشي ومن بعدك ندير plutôt البصل ومن بعد الطرشي ومن بعد هنا درت الطوماطيش تاني سكرفجت سنيناتهم. سنينه كانت كبيرة يعني حوالي زوج ولا ثلاثة كيكونوا صغار، وندير فلفل الكحل والملح وشوية تاع فلفل عكري ونخليها هكا de côté. انا كنت بدلت النار باش نزيد نقلي بطاطا، نحب هذيك الجهة الكبيرة تاع الفرنو نقلي بطاطا بالخف تقليلي وتليكيدي لي البطاطا تاعي. Alors من جهة الاخرى عاودت وليت بدا الغبار البنات وبدات سخانه، كان vraiment حاجة اللي ما نقدرش نزيد نسيبورتيها اكثر. Alors شوفوا انا même la décoration مازال ما بلاصيتهاش، autant que مازالنا مع les travaux والغبار والبنيان ما قدرت يعني نستالي 100%. راني مستاليه غير هكذا وين كما يقولوا وين يشوف حمد le moment اللي ان شاء الله نفري حالتي. وهنا شوفوا même le rideau تاع الدراري ماهوش rideau او ليزار دايراتو غير من الفوق على جال الغبار. هنا تاني ضربت la salle de bain كانت نقية، على بالك اللي عنده دراري لازم من داك يضرب طلع la salle de bain، على بالكم des fois يدخلوا يديروا les besoins تاعهم ويهملوا الحالة. هنا قلت لكم كانت دنيتي نقية، يعني فحفحتها شوية بالريحه. Le moment اللي رحت الكوزينة نيتوايت هذاك l'évier كامل، مسحت ال potager تاعي وبديت نغسل في الماعنات. هنا ما كانوش عندي بزاف ماعن، بصح واحد يقول ما عنديش بزاف ماعن وما داك يبدا يغسل ما يكملش. هنا غسلت ماعني باللي كاين، و même temps رحت لهذيك تكتوكه هنا لقيتها يعني بدات خلاص شربت كامل. بدلت المقله، سحقيت المقله هذيك الكبيرة وغسلتها وجدتها. زدت هنا درت غير حبيبه تاع بيض، درت كمية صغيرة غير للفطور مع البطاطا، بالكم البطاطا تزكي يعني وين كانت تزكي. وهذه هي. قولوا لي في les commentaires واش راكم ديروا، واش راهم ياكلوا ولادكم، واش راهم ياكلوا ازواجكم. انا vraiment البنات هذا الصيف ما عرفتش واش نطيب، راني مع les sandwichs، مع les soufflés، مع les pizzas، مع هكا شوية شوية تكتوكه، يعني vraiment الافكار باش راهم يجوني بالسيف باش نوض لهذيك الكوزينة، حتى وليت نقولها وكاش ما بيا. Alors ان شاء الله نشارككم انا وصفاتي بسيطة، ما نحبش الوصفات اللي تكون يعني خارجه على القاعدة الجزائرية. نحب الطابله تاعي تكون بسيطة بسيطة بسيطة، وما نحبش هذاك تغنجيق وما نحبش الشكيل بزاف. Alors راني هنايا ليكيديت الماعن تاوعي، الفطور تاعي راهي البطاطا وجدت، التكتوكه تاعي. وجدت. هاي ديك المقله رحت جبتها شللتها، ce qui est bien البنات في l'évier هذا وما ندمتش عليه كبير. شو même كي تخدمي شغلك ولا تشوفي، غسلت داخله وحطيت ماعن داخله وشللت داخله، يعني ما ندمتش على اللي درتو. Bassin واحد وكبير، يعني ما شريتوش، كنت حنشري تاع زوج وما داك ندمت vraiment. L'idée هذيك مزية ما طبقتهاش، plutôt مع ال début تاعي انه كنت جربته من قبل في الدار اللي كنت فيها من قبل. كانوا عندي زوج باسانات، bassin تخدمي به و bassin تمرمديه برك ما تخدمي به والو. انا هذا رايي الشخصي والله اعلم، يعني كل واحد الفكرة تاعو. والكوزينه اللي كانوا عندي شوية ماعن راهي تخرج لي فرشيطه من مغرفه من الله يجيب الخير. Alors انايا حاجة اللي راح نديرها هنايا، الشلاضه تاعي رحت غسلتها، ما غسلتش بزاف، غسلت كمية غير صغيرة هكذايا. وجيت لهاد المحنة. انا يا البنات عندي problème تاعي ولا la bête de ma vie هي la cuisinière ولا la plaque، ولا لازم ولازم لازم ما نلقاش فيها هكا، ما نلقاش قنته تكون مسخه، نحبها ديما. انا ما عنديش هذاك تنظيف اسبوعي ولا تنظيف شهري للفرن، انا يجيني bizarre، vraiment bizarre. انا نهضر على روحي، كاين اللي يقدر، كاين اللي طياب فوق طياب، كاين كل واحد وكيفاش، يعني كل واحد كيفاش والف روحو. انا surtout pas الفرن، انا la bête noire تاعي هي la plaque chauffante كي تكون مسخه. انا هذه شوفوا يعني ما شاء الله ندير لكم فيديو رواج ديتو تاع l'électroménager في الدار، يعني اللي كنت شريته اللي جربته حتى لدوكا، وكيفاش يعني راهو كيفاش لقيت راحتي ولا ما لقيتش راحتي فيه. نخليكم فيديو وحده نشارككم ان شاء الله. وهنا شوفوا البنات، انا مور ما نكمل la cuisinière toujours نجوز لها هكا مسحه بالخل تتعقم مع 100% وتزيد تولي تبرق. دوك شوفوا نجبد روحي تشوفوا كيفاش راهي vraiment تولي تشعل شعل. انا هدايا الكريستال هذا ولا الخل هذا نديرو الفريجيدير، نديرو tout ce qui est chromé، يعني يرجع لكم معناتك ولا يرجع لك la cuisinière ولا الفريجيدير ولا la machine à laver، يرجعهم يشعلوا هكذا. لهنا شوفوا انا كملت هادية، وانا généralement كي نكملهم كامل directement نشعل النار باش ينشفوا الفراون هادوك وما يقعدوش منديين، ونروح هادوك presque toujours هذا هو ال nettoyage تاعي la plaque تاعي باش تقعد toujours جديدة. صدقوني هذا استعمال تاع 3 شهور، اللي يشوفها يقول لك دوك وين بلاصيتها. نجي نديرهم هنا ينشفوا حوالي 5 minutes ولا le moment هاني déjà مع اللي درت عاود رجعتهم. هنا le moment اللي جا le monsieur كان عنده سفر، وجدت له بالخف افطر هو الاول، ومن بعد حنا كملنا انا ودراري هكذايا شوية شكشوكه شوية بصح. صدقوني شوفوا كل شوية شوية بصح جات زكية جات زكية هكذايا. انا نقول لكم يعني نحاولوا ندخلوا كامل المأكولات في حياتنا، ماشي غير les sandwichs وماشي غير الجوازات وماشي باش ما يملوش. هذه هي. هنا مور ما كنا كملنا الفطور تاعنا juste directement شللت هادوك المعنات حطيتهم هكذا de côté. والنصيحة اللي نقولها لكم كامل البنات، ما تغسلوش ما عندكم وهما موسخين. au moins شوفوا déjà على بالكم الرغوه هذيك راهي déjà ايزيت، راهو déjà حكاية وحكاية. نزيدو حنايا نديروه directement مع الموسخين، نزيد البكتيريا هذيك تمشي من كاس للفنجان للمغرف. De préférence البنات نشلو الماعنات تاعنا باللي ماشي تشلال عميق ولا زعما vraiment، يعني نشلوهم نحو لهم هذيك المادة الدسمة، نحو لهم هذيك الطوماطيش، نحو لهم واش نقدروا نحو لهم. وهكذايا جيت شللت كامل معناتي. وهنا راني نخمم واش ندير القهوة واش ندير القهوة واش ندير القهوة، malgré كان عندي شوية بغرير بصح حبيت ندير حاجة لوليداتي. تفكرت باللي وليدي promis له l'anniversaire وما درتلوش l'anniversaire هذاك النهار، le jour تاع l'anniversaire تاعو كانت عندنا وليمة في الدار، وما داك غدوه من داك زدت ديتو العشاء، يعني on a préféré نتعشاو برا mieux que la tarte. قلت اليوم ولا غير يعني شوية شوية نسكتو ندير له l'anniversaire تاعو. واش درت هنا؟ كيكة المقله، كيكة سهلة بزاف وكاع يحبوها. حبه بيض، رشه تاع la vanille، رشه تاع plutôt مغرفه كبيرة تاع la vanille، رشه تاع الملح، كاس ناقص اصبع تاع حليب، وخلط كامل السكر هذاك حتى يذوب لي شوية مع البيض. نرمي هذاك الحليب، نرمي نص كاس زيت، ونجي لهنايا كاس الاول تاع la farine، نزيد هنايا حوالي مغرفه ونص تاع الكاكاو، de préférence يكون كاكاو ريحته شابه وذوق تاعو شباب. هاي ليك هنا وحده paquet تاع levure chimique. نخلط كامل المكونات مع بعض. اسهل كيكه. نعاود لكم: حبه بيض، كاس ولا plutôt نص كاس سكر، مغرفه صغيرة تاع la vanille، رشه تاع الملح، نص كاس زيت، كاس غير ربع حليب، وكاس تاع la farine، وندير ال paquet تاع levure chimique. اكو شتوني هنا زدت مغرفه تاع انشا، وزدت مغرفه موراها تاع la farine، وكملت الكيكه تاعي بمغرفه تاع الخل، وهي السر تاع الهشاشه تاع الكيكه تاعنا. شوفونا السنيوه تاعي ولا plutôt المقله تاعي، كنت دهنتها bien بالزبده ورشيتها bien ب la farine. شوفي ما تلصقش، بصح انا موسوسه، انا مريضه، يعني لازم نتاكد. شوش درتها؟ النار كامل نقصها. شوفوا، هي de préférence تكون عندكم une plaque باش طيب على نار قليله وهاديه. انا وشنو، donc ما عنديش plaque، نشد الفرن lui-même، نشد هذيك الدورة هذيك الكحله اللي راني دايرتها تاع القهوه، نخافها شويه، ونحطها طيب على نار قليله قليله قليله. غطوها بالغطيوه تاعها، de préférence المقله تاعكم تكون عندها الغلاق تاعها. جيت لهنا استقهويت انا ودراري. دراري ما حبوش يستقهوا، يعني كان عندهم ماتش، خرجوا directement، كلاو حاجة خفيفة وخرجوا، وانا هنا راني مع الكيكه نتضارب. هاي لك هكذايا. شوفوا هنا حوالي 45 دقيقه، même pas، نقول واحد نص ساعة وشوية هكا كانت واجده. درت انا هذه، تقدروا ديروها، تقدروا تصوتوا، هذا قمة الذكاء تاعي. شوفوا انا من داك ذكية بزاف، من داك غبية بزاف. شوف صلا غير ذكية في هذه اللقطه، هذه اللقطة جات شابه غير ما كان. Alors رحت قلبتها باش طيب واحد 5 minutes maximum، نروح نحوها. هي بال papier mieux parce que تجبدي directement يحبط les papiers، تقدروا ديروها غير ب l'assiette. Alors واش درت هنايا؟ كاس تاع حليب، زدت له مغرفه، نص كاس plutôt تاع حليب، زدت له تويكسو. راني نجري بزاف مع la vidéo ولا يا بنات la vidéo باش ما نطولش عليكم. وهنا كانت عندي اوبتيلا. شوفوا انا هاد la sauce au chocolat نحبها بزاف وتجي بنينه بزاف. نص باطه تاع اوبتيلا، حوالي 3 مغارف كبار bombées تاع اوبتيلا، زدت لهم مغرفه كبيرة تاع حليب في ال micro-ondes ولا bain-marie ولا واش كان عندكم، ونزيدوا لها هنايا الكاوكاو على حساب واش حبيتوها نتوما. شوفوا même كي تنشف بنينه، تنشف الطبقة هكا تجي باينة تاع الشوكولا. دوك نقطع معكم الكيكه تشوفوها، تجي يعني هايله. رحت جبت الكيكه تاعي بعد ما نحيتها من السنيوه. شوفوا كي عاود قلبتها كيفاش طابت، هاي ليك الوجه تاعها. نروح هنايا نشربها، de préférence ديروها في assiette شوية كبيره، انا كنت بخيله لهنا درت assiette صغيره، وزدت اطليتها بهذيك الشوكولا اللي تجي vraiment Ferrero Rocher. قلت لكم انا ذكية بزاف، قمة تاع الذكاء. Alors هاد الوصفة بدات كنت شاركتها plusieurs fois في les routines تاعي في قناتي الاولى. قناتي الاولى ان شاء الله راح نقول لكم شكون انا في les vidéos ان شاء الله اللي راهم جايين. ودراري جاو من sport، جاو بلعطوني، جابوا deux paquets تاع اندومي هذا ولا شي اسمه، وجابوا لي وحده ليا في الحار باش نسكت باش ما نهدرش. جابوا لي وحده حارة هنوني autant que باباهم ما كاش. هذا هو العشاء اللي كنت préparé تو. وهنايا مور ما درنا وخملت الدار في العشية كامل وجوزت النشاف، رحت درت لهم l'anniversaire اللي كنت promis لادم باللي نديرها له بحاجة بسيطة في الدار وغير في المقله هكذايا. درنا l'anniversaire automatiquement كي ندير لوليدي، déjà راني بديت نقول لكم شكون انا، راني خايفة يعرفوني. Déjà كي ندير لوليدي l'anniversaire الاخر لازم ينفخ هو شمع. بداو هنا يضربوا شكون يطفي شمع. قلت له معليش طفي نتايا، ومن بعد نزيد نعاود نشعلها لخوك ويطفيها. هاوليك هنا زاد طفاها. Alors دوك نوريكم هاد الكيكه كيفاش جات لداخل وشحال جات شابه يا البنات. شوفوا جات خفيفة خفيفة خفيفه. نقول لكم هنا كانت حوالي 1:30 تاع الصباح، يعني عييت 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 خلاص، mais فت promis ت لهم، الله غالب. بابا كي ت promis لدراري صغار يقعدوا ي insister و ماما pâtisserie، ماما ما اسمها pâtisserie، خلوهم يسموها، حبوا يسموها cake design كاع واش حبوا يسموها يسموها. انا المهم وفيت بالعهد، هذا واش يهمني. شوفوا كيش تجي لداخل ولا غتجي مفشفشه، تجي خفيفه، surtout pas هذيك المغرفه تاع la maïzena. شوفوا من فوق هذاك الكاس زيدوا environ نص كاس، مزيج ما بين، ماشي نص كاس، même pas نص كاس، مزيج ما بين la maïzena et la farine. شوفوا يعني جات. مفشفشه لهنايا. انا هنا نكون وصلت معكم نهاية la vidéo، ان شاء الله تكونوا احلى متابعين واحلى مشاهدين، ويكون عائلة نشكلوها من خلال هذه القناة ان شاء الله، ونعوضوا اللي فاتنا في القناة اللي فاتت. تحياتي لكم خياتي كامل.